إلى تفاصيل النشرة أهلا بكم. أكد طلاب كلية الآداب والعلوم الاجتماعية في مدينة الدقيق الذين تخرجوا في 29 من يونيو المنصرم على المساهمة بفعالية في أعمال بناء البلاد، وأوضحوا بأن توفير الحكومة لفرص التعليم المجاني لكافة المراحل التعليمية يعكس جهودها لبناء إنسان متسلح بالعلم والمعرفة. وذكر الطالب ديسبل تخلي الذي تخرج بدرجة البكالوريوس أن ضمان استمرار وتطور البلد يكمن في الاستثمار الذي يجري في التعليم وبناء الشباب المؤهل، مؤكدا على جاهزيته للعمل بتفان في مكان توظيفه. وشكر الطالبان رجاء تسفى ميكائيل وإبراهيم حسن على الرعاية التي وجداها من الحكومة والشعب لبلوغهم المستوى التعليمي، مؤكدين العمل لبناء الوطن. وعرب الأستاذة فروين قبرتنسائي والسيد حسين حامد من الآباء عن ارتياحهما لوصول أبنائهم التخريج وتجهيزهم لتحمل المسؤولية، داعين الخريجين لتنفيذ المسؤولية الملقاة عليهم بإخلاص. خرجت مدرسة دندن للتجارة الكائنة في أسمرة 444 طالب بدرجة الشهادة في مجالات المحاسبة وعلوم السكرتارية وإدارة الممتلكات. وقال مدير المدرسة السيد دانيال جامبو إن هدف المدرسة تأهيل الشباب وتجهيزهم بكفاءة للعمل، مذكرا الخريجين لإحداث نقلة نوعية في العمل. وأوضح السيد برهان أرأيا من مكتب التعليم المهني والفني في وزارة التعليم أن الحكومة منحت تأهيل وتدريب الشباب الأولوية للدفع بأعمال تطوير البلاد. وأكد ممثل الخريجين من جانبه على العمل لخدمة الشعب والحكومة بتفان وإخلاص. وذكر الخريجان ناريمان إبراهيم وفيلمون هبتي أن التعاون والتعاضد بين الطلاب كان كبيرا إلى جانب التعليم الذي تلقوه. هذا وتخرج مدرسة دندن للتجارة للمرة 11 هذا العام. قام سكان مديرية أمن حيلي بحراثة مزارع أسر الشهداء والمحتاجين وصيانة عدد كبير من المنازل. وذكرت السيدة أسفاش حيلي والسيدة ألم طهاي قبر مدهن من قرية عديكني عن فخرهن باستشهاد أبنائهن من أجل الوطن والشعب، وشكرن الدعم المقدم من الحكومة والشعب. وقال القسطس فقرقيس هابتي والسيد قبر ولدو كفلي من أعيان قرية عدياجيني أن أنشطة مساعدة أسر الشهداء والمحتاجين بدأت منذ فترة طويلة، وأنهم سيواصلون عمل الحراثة الذي بدأ في تنظيف الحشائش والحصاد. وأعرب الشابان يوهانس ياماني وكفلاي تخلا مريم عن ارتياحهما لمساعدة أسر الشهداء. وقال مدير مديرية أمن حيلي السيد أحمد محمد إن سكان المديرية ينشطون دوما لمساعدة أسر الشهداء، وتجري أعمال المساعدة في 17 ضحية منذ بداية شهر يونيو. تلقى 800 من أعضاء إدارة الإقليم الأوسط من منتسبي الدفعات 22 و23 و24 للخدمة الوطنية دورة تدريبية لرفع قدراتهم في العمل. وقال مسؤول إدارة الإقليم الأوسط السيد زرئس قداويت في مراسم التخريج في 28 من يونيو إن الحكومة تقوم باستثمار كبير في التعليم والتدريب، إيمانا منها بأن القدرات البشرية هي الثروة الأكبر في البلاد. وأكد ممثل المشاركين في الدورة السيد مصطفى عبدو عن تلقيهم تدريبا أساسيا متعهدا العمل بتفان في مجالات عملهم. وشملت الدورة مجالات المحاسبة وإدارة الممتلكات والمشتريات والمكتبة الرقمية والكمبيوتر والسجلات وإدارة الفندقة والسياحة وقيادة السيارات وتركيب أنابيب المياه والحدادة والنجارة وإدارة العمال وإطفاء الحرائق. وأشار الشابان هينوك منصور وحنان محمد إلى اكتسابهم المهن التي تؤمن مستقبلهم، وشكر إدارة الإقليم الأوسط لتنظيم الدورة التدريبية. وقال حاكم الإقليم الأوسط السيد كحسي قبر هوات إن الشباب المؤهل أساس التطور، داعيا الشباب لتطوير قدراتهم والمساهمة بفعالية في العمل، وحث على تمهيد الأرضية الملائمة لهم لإنجاز مهامهم. أوضح سكان قريتي جيران خدو وورحسب بمديرية لوكو عنسبة أن أنشطة إصحاح البيئة التي يقومون بها حققت نتائج جيدة لضمان الصحة العامة.
وذكر السيد حقوس قرماي والسيد جيدي محاري من سكان جيران خدو أنهم كانوا عرضة للأمراض نتيجة تلوث البيئة، وقد تم ضمان الصحة العامة لقيامهم بأنشطة إصحاح البيئة. وأشار السيد تخلوين كستة والسيدة جنة السرقة والسيد تولد سبهاتو من قرية والحسب أن إصحاح البيئة يساهم لتأمين صحة السكان ويقومون بعمل منسق لنظافة البيئة. فاصل قصير مشاهدينا الكرام ونعود مع الأنباء العالمية، فابقوا معنا. على الصعيد العالمي، انتقد الاتحاد الأوروبي يوم أمس الأحد بشدة أنباء تجسس الولايات المتحدة الأمريكية على أجهزة حواسيبه الإلكترونية. وجاء الانتقاد بعد نشر مجلة دير أشبيجيل الألمانية يوم أمس الأول على موقعها على شبكة المعلومات الدولية الإنترنت بتجسس وكالة الأمن القومي الأمريكية على نظام شبكات الاتحاد الأوروبية، مشيرة إلى أن الوكالة تجسست على 500,000 مكالمة هاتفية وبريد إلكتروني ورسائل نصية في ألمانيا لوحدها خلال الفترة الماضية. هذا ووصف رئيس البرلمان الأوروبي مارتين إسكولز الحادث بالكارثة وأنه يؤثر بشدة في تبادل الثقة بين الجانبين، موضحا عزمها مطالبة السلطات الأمريكية تقديم تفسيرات واضحة حول أنشطة تجسسها على الاتحاد الأوروبي وعلى المواطنين الأوروبيين بشكل عام. ويعتبر الحادث امتدادا لكشف العميل الأمريكي السابق لدى وكالة الأمن القومي الأمريكي بتجسس السلطات الأمريكية على شبكة المعلومات الدولية والمكالمات الهاتفية داخل الولايات المتحدة الأمريكية. أدى انفجار قنبلة في ملعب لكرة القدم في جنوب العاصمة العراقية بغداد يوم أمس الأحد إلى مقتل 12 شخصا وإصابة 24 آخرين بجراح مختلفة. وقالت الشرطة أن الضحايا من لاعبي ومشجعي كرة القدم في مدينة نهروان بجنوب بغداد، مشيرة إلى أن الهجوم وقع جراء تفجير عبوة ناسفة بجهاز تحكم عن بعد. يذكر بكثرة الهجمات على ملاعب كرة القدم في مختلف أنحاء العراق خلال الآونة الأخيرة، حيث قتل يوم السبت الماضي 7 أشخاص جراء انفجار عنيف في أحد الملاعب، علما بعدم معرفة الجهة المنفذة لتلك الهجمات حتى الآن، التي تأتي وسط معاناة العراق من تصاعد الهجمات الطائفية والعرقية على نطاق واسع خلال العام الجاري الذي يعتبر الأعنف منذ نحو 7 سنوات. لقي 19 عامل إطفاء في الولايات المتحدة الأمريكية يوم أمس الأحد مصرعهم أثناء محاولتهم إخماد حرائق غابات واسعة في ولاية أريزونا بغرب البلاد. وأدت الحرائق التي اندلعت يوم الجمعة الماضي بالقرب من بلدة يانيدي في شمال غرب الولاية، مخلفة تدمير مساحة أكثر من 2000 فدان من الأحراش وتدمير العديد من المنازل، مما أجبر السلطات على إجلاء سكان بلدتين في المنطقة. وقالت فرق الإطفاء أن الجفاف الحاد الضارب للمنطقة يزيد من شدة وسرعة انتشار الحرائق بالولاية، مشيرة إلى أن مقتل العمال 19 يعتبر الأسوأ في البلاد منذ 80 عاماً. اندلعت اليوم الاثنين اصطدامات عنيفة في شمال العاصمة الفلبينية مانيلا بين قوات الشرطة وسكان أحد الأحياء العشوائية هناك، وأسفرت الاشتباكات عن إصابة 3 شرطيين بجراء قصفهم بالحجارة والنفايات من قبل سكان حي كويزون بشمال المدينة. وأفادت الأنباء باندلاع الاشتباكات إثر محاولة الشرطة تنفيذ أمر إخلاء الحي من السكان قبل إزالته، فيما يعارض السكان القرار بحجة بعد منطقة التعويضات الممنوحة من قبل السلطات. هذا ويشكل سكان الأحياء العشوائية في مدينة مانيلا نسبة 35% من جملة سكانها البالغين 11.5 مليون نسمة.
طورت شركة إلكترونيات يابانية تقنية تصوير جديدة للجنين داخل رحم أمه، وتقوم الطريقة على تصوير الجنين بنظام الأبعاد الثلاثية بواسطة جهاز متطور مرتبط بطابعة ثلاثية الأبعاد. وأوضحت شركة بيونزير المنتجة للتقنية الجديدة بتميز طريقتها الجديدة بدقة تصوير الأجنة داخل الرحم بصورة كبيرة تسمح برؤية تقاطيع وجه الجنين قبل ولادته، بفضل استخدامها طريقة معالجة البيانات عن الجنين قبل رسمه على شكل ثلاثي الأبعاد، خلافاً لطريقة المسح الصوتي الحالي بالمستشفيات. وأشارت إلى إمكانية طباعة الصور الملتقطة بوسيلتها الجديدة كالصور الفوتوغرافية العادية. أيضا فاصل قصير مشاهدينا الكرام ونعود مع الأنباء الرياضية، فابقوا معنا. في الأنباء الرياضية، توج المنتخب البرازيلي يوم أمس الأحد بكأس بطولة قارات لكرة القدم التي استضافها خلال الفترة الماضية. وجاء تتويج المنتخب البرازيلي باللقب عقب اكتساحه للمنتخب الإسباني بثلاثية نظيفة في المباراة التي جرت في ملعب الماركانا بمدينة ريو دي جانيرو الساحلية. هذا واستهل اللاعب فريد التهديف للبرازيل في الدقيقة الثانية من انطلاقة المباراة القوية، قبل أن يعزز زميله نيمار بالهدف الثاني في أواخر الشوط الأول، ثم ما لبث أن أحرز فريد الهدف الثالث للبرازيل والثاني له في اللقاء الذي شهد إهدار المنتخب الإسباني لركلة الجزاء في بداية الشوط الثاني، وكذا طرد مدافعه جيرارد بيكيه بسبب المخاشنة في الدقيقة 68 من عمر المباراة. يشار إلى أن التتويج يعتبر الثالث للمنتخب البرازيلي الذي يطمح في الظفر ببطولة كأس العالم المقبلة على أرضه السنة القادمة بعد الفوز على المنتخب الإسباني حامل اللقب. اعتلى الدراج البلجيكي جان باكيلانتس صدارة سباق طواف فرنسا الدولي للدراجات الهوائية عقب فوزه يوم أمس بالجولة الثانية من السباق. وأكمل باكيلانتس دراج فريق راديو شاك مسافة السباق البالغة 156 كيلومترا خلال 3 ساعات و43 دقيقة و11 ثانية، وتلاه الأسلوفاكي بيتر ساغان بفارق ثانية واحدة. هذا ويتصدر باكيلانتس الترتيب العام للسباق برصيد 8 ساعات و40 دقيقة و3 ثواني، ويليه البريطاني ديفيد ميلار من فريق جارمين بفارق ثانية واحدة. وحافظ الدراج البلجيكي جان باكيلانتس على القميص الأصفر في المرحلة الثالثة من طواف فرنسا التي فاز بها الدراج الأسترالي سايمون جيرانز. ضمن بطولة الدورة الماسية التي أقيمت يوم أمس الأحد، فاز العداء البريطاني محمد فرح بسباق 5000 للرجال بعد قطعه مسافة السباق خلال 13 دقيقة و14 ثانية و24 جزءا من الثانية، على الرغم من المنافسة القوية في المراحل الأخيرة للسباق. وفي سباق 100 متر رجال، ظفر العداء الجامايكي نيستا كارتر بالمركز الأول بعد إكماله السباق خلال 9 ثواني و99 جزءا من الثانية. وفي منافسات 100 متر حواجز، فاز العداء البربادوسي ريان براثيوت بالمركز الأول بزمن 13 ثانية و13 جزءا من الثانية. وفي منافسات السيدات ل 200 متر، احتلت النيجيرية بليسينغ أوكاباري المركز الأول، فيما فازت الأمريكية كيلي هاربر بسباق 100 متر حواجز، بينما ظفرت البريطانية كريستين أوغهورو بمنافسة 400 متر.